خاوتنا، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير كما وعدناكم دائما جديد. يا جماعة، كيفاش ما نهضرش على رياض مجوان؟ راهي نفس القصة. دروك الاعلام السعودي والصحافة السعودية تكتب واش تحب تكتب. ce qui est sûr، كاين رغبة باش يدوا رياض، هذه الرغبة مأكده حتى ال public تاعهم، وكاينه فيديو في المواقع التواصل الاجتماعي: جيبوا لنا رياض، جيبوا لنا رياض. البارح رومانو شفته في تويتر، شفتها، ما قالش كاين اتصال مباشر مع السيتي، قال لهم مادام راهي كاينه الرغبه، مادام الهلال راه يضغط على رياض باش يضغطوا على سيتي، سيتي راه يتقارع للهلال باش يدير عرض رسمي بالاوراق. كي شغل ما عطاوهمش السومه فيه. والسعودي، الهلال السعودي يغتنم الفرصة باللي على بالو باللي رياض ça va pas في سيتي، قلبو راه مغودد من غوارديولا، قلبو تغودد من غوارديولا، 32 ans، bientôt 33 سنه. غروه بالدراهم، يقولوا كاين بين بعض الناس يقولوا 45 حتى ل 50 مليون في السنه، contrat تاع عامين، 100 مليون. شكون اللي ما يروحش وانت قلبك مغودد من هذا غوارديولا ماشي من سيتي؟ يقولوا كاين وفد سعودي تنقل حتى لسيتي، هذه واش يقولوا بعض الجرائد، شفتها قريتها، يقولوا même كاين وفد رسمي تنقل الى سيتي باش يتفاوضوا. سيتي تاكد باللي تقول لك ما كاش عرض رسمي، العرض الرسمي لينا ما كاش، parce que ما يدوش باطل، مازال مرتبط مع سيتي، وهما راهم باغيين يدوه باطل. يغتنموا الفرصة باللي رياض باش يضغط على غوارديولا ويقول له بزاف. وغوارديولا، parce que كي نقول غوارديولا parce que نقول manager تاع سيتي، راه بين رياض يفوت 30 مليون، والهلال السعودي موش حاب يدفع المبلغ، حاب يقول لك نديه ب 10 ولا نديه ب 15 ولا نديه غير بسومه قليله، parce que راه مدقه معاهم. والسيتي راه تقول لك ما نطلقش رياض. déjà برناردو سيلفا راه باغي يروح لها وداروا له القيمة تاعو، قال لهم اللي يبغي يديه 80. البرصا راكم تهبلوا فيا، 80، هو راه حاب يروح، راهم داروا له 80. والكر راه باغي يروح للباير. يعني كاين امور، كاين غرفة الملابس تشتت شوية تاع سيتي، كاين الناس راهي باغية تروح، لازم اموال تدخل. العرض الرسمي تاع الهلال السعودي ما كاين. بعض الناس ربي يهديهم يعاودوا في الكلام تاع السعوديه، ça y est خلاص، السمانه الجاية يروح، ça y est بقات غير يروح يدير la visite médicale. يا وديك يدير la visite médicale، ها la visite médicale هي من بعد العرض الرسمي، وكي نتفاهموا على الدراهم يروح يدير la visite médicale. ما راناش فيها كاع، ما راناش في la visite médicale، رانا في الهلال راه يغتنم في الفرصه، على بالو بالوضعيه تاع رياض مع غوارديولا، وغوارديولا على بالو باللي الهلال راه يغتنم في الفرصة تاع رياض اللي موش مليح معايا، حابين يديروا affaire. وهذه هي، كل واحد حاب يدير affaire. السيتي حابة دير affaire، رياض حاب يدير affaire في الهلال، الهلال حاب يدير affaire على رياض، وهذه هي، هذه هي. هاو تبقاو نعاودوا في الهضرة تاع السعودية ونعاودوا في الجرائد تاعهم، ها راه رايح، ها راح يروح، ها جا، ها سيديا، ها راح. يا ودي خطونا من هذه يا جماعه، هذو الامور هذو انا كرهت منهم، والله كرهت منهم، كرهوها لي هذه تاع راح يسيني، ها سينيا، بن طالب سينيا، تشوف وين تا هذوك يسيني، هذوك يعلنوا، هذوك يعلنوا، هذوك يعلنوا، مازال كعرف يروح يتمشى وراه الحق الليل. هذو الامور هذو صعيب. كاين هذا البيع والشراء عنده مفاتيح، مفاتيح تاع ال manager ومفاتيح ال manager تاع الانديه، وكاين طرق اللي يتعاملوا بها. انا ما ندخلش في الوسط، c'est des clés يعطوهم للصحافه: اكتب نتايا، هاك انت راه، هاك زيارة روح كتب عليا في الجريدة الفلانيه، هاك انت زيارة روح كتب على في الجريدة الفلانيه، ونجو حنايا قال لهم ها شا قالوا، ها شا قالوا، ها ça y est. ويا غير هما كاع les managers يديروا في هذو الامور. وانا على بالي باللي كاين بزاف يقول لك كون غير ما يروحش، كاين غاشي يكون غير يروح. انا مانيش نقول لكم يروح ولا ما يروحش باش نتفاهموا زين، ما راني لا ضد يروح لا يقعد. انا ماذا بيا يروح ما عند غوارديولا، ماذا بيا هذه يروح ما عند غوارديولا، بصح تاع يروح ما يروحش هذيك خاطيتني. est-ce que يروح ما يروحش، parce que واش دار فيه ما يستاهلش يقعد عنده، ما يستاهلش رياض غوارديولا، ما يستاهلش رياض، il mérite pas de رياض. Il mérite سيتي، رياضي يستاهل سيتي، بصح غوارديولا ما يستاهلوش. بصح باه نقول لك راني مع الناس اللي راهي باغياتو يقعد ولا راني مع الناس اللي راهي باغياتو يروح، لا لا، انا قلت لك رايي وخلاص. ما نجي ما راني ضد اللي راه باغي يقعد، ما راني مع اللي راه باغي يقعد ولا راني ضده، راني في الوسط. تاع رياض هاد المسلسلات ماشي غير اليوم تاع البيع، ها راه في البايرن، ها راه في الريال، ها راه في البارسا، ها عطاو ها ما عطاوش، ها مرايح، ها ليفربول، ها ارسنال، ها نسيتوها. حسن star بسيف يكتبوا عليه، parce que تكتب على رياض ça fait le buzz، ça fait le clic. تكتب على رياض، تهضر على رياض، تهضر على رونالدو، على ميسي، على مبابي، على هذو الامور، بالسيف يهضروا عليهم، راك فاهم؟ وداينا احنا في الوسط. ان شاء الله ما يدوناش، اللي فيها الخير ربي يجيبها. وشوفوا حدايا وراه كاتب له الخير، الا فيها خير يقعد، وإلا فيها الخير ان شاء الله يروح. وراه الخير تاعو، نتمناو له الخير، الا في المروح ولا في القعود. هذا واش يقول الانسان. اما هذه تاع تفاهموا صاي وخلاص، ما كاش منها يا جماعة. كاينه الرغبة OK، كاينه الارادة باش يدوه OK، اما العرض الرسمي والاشياء الرسمية سيتي قالت ما كاش. راني نقارع على الرسمي بالاوراق، ايا روح اقعد معايا في الطابله واعطيني الى راك باغي تعطيني. ورياض راه مقوم بين من 30 مليون للفوق وروح. Est-ce que الهلال يعطيها؟ الهلال يعطي 50 تاع ال salaire ويزيد لسيتي 30 ولا 35، هذيك ربي يعلم، parce que عندهم الدراهم هما، ماشي مشكلة تاع دراهم، هما راهم يحوسوا على la bonne affaire، وين يديروا bonne affaire، هذه اللي راهم يحوسوا عليها الهلال، parce que على بالهم بالوضعيه تاع رياض مع غوارديولا. دروك يعطوا، قالوا كتبوا ça y est رانا دايينو، بيديروا الضغط على السيتي باللي ça y est تفاهمنا مع رياض ورانا متفاهمين مع رياض، ورانا كي تقول رياض تقول manager كامل تاع خلاص راهم متفاهمين معاهم، بقات غير عند سيتي، وسيتي هي اللي راهي bloquée. لا، سيتي عنده عقد مع رياض لازم تخلصهم، ما يعطوهولكش باطل يا ناس، فاهم؟ لازم بالدراهم. هما راهم باغيين تاع القبة، هما راهم باغيين غير تشيبا صغيرة وعطوه لنا. رياض يضغط على غوارديولا، وشفنا بعض الجرائد كتبت باللي اليوم او رايح معاهم في السفرية باش يروحوا يحضروا، راه في la liste باش يروح يحضر مع سيتي. يعني الاشياء الرسمية ما كاش، البلا بلا كاين، عندي كاين رياض تقطع هيك ما يعطروش عليه هكذا يا جماعة، واللي فيها الخير ربي يجيبها. هذا ما كان، احنا نتمناو له يقعد فيها خير، نتمناو له يقعد، ولا فيها الخير باش يروح نتمناو له الخير باش يروح. هذا واش نتمنى لخويا هكذا يا جماعة. 1 2 3 viva l'Algérie. وما تقلقوش يا جماعة، ما تقلقوش، واللي فيها الخير ربي يجيبها.